السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير أحسن الأحوال إن شاء الله. غادي نشارك معكم إن شاء الله، غادي نديرو الثوم، غادي نصابو خوتي الثوم بودرة ديال الثومة، ونشاركها معكم إن شاء الله بحول الله. نقيو الثومة، احسن حاجة تكون الثومه الحمراء باش كتجي مجهده، كدير غير شوية رقه ديال الغرض. خوتي هادي هي الوقيته ديالها دابا الثومه، علاش لا صايبوها بجميع الطرق. هادي الثوم اللي كتكون مجففة مطحونه كتبقى معكم الوقت، متبقاش ما تسالات لكم حتى كتقاضى، ما كتبقاش كتنفع صراحة الله. الدجاج كتجي زوينة، الشرموله ديال الحوت، المهم اي حاجة راه قضية الغرض. واللي بغى الثومه يخليها هكا بحال هكا صاينه بحال هكا، راه حطيت لكم في القناة كيفاش ديروا لها. رجعوا قلبوا الفيديوهات وغادي تلقاو واحد الطريقة زوينة عاوتاني كتجي بحال هكاك مزيانه، كتبقى نديرو شوية هاك ونديرو شوية هاك. نقيو اخوتي الثومه كلها، غيبقى شي شوية ديال الجلدة فيها ملي كتكرم وكتكبس، الا بقات فيها شي جلده كتحيد. نقي خوتي الثومه ونرجع معاكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. خوتي الثومه ديالنا نقيناها، نقيتها حيت من هادشي كله. فرجنا خوتي واحد الزويف لهاديك الصينية بحال هكا، نبداو نقطعوها بحال هكا. باش دغيا تنشف لنا. الا قطعناها كبيرة غادي تعطل. وإلا درناها في الهاشوار اطلق الماء ديالها، احسن قطعوها بيدينا بحال هكا بالموس باش ما تطلقش داك الماء ديالها. في الهاشوار كتطلق الماء، بغيت نديرها في الهاشوار ما ضروري ديروا هاد الزويف باش دغيا كتنشف من داك الماء. الثومه جديدة، الثومه غير ديال هاد العام الجديدة، راكم عارفين اخوتي كيكون باقي فيها الماء ديالها. واخا تشوفوا اخوتي بقات فيها شي قشرة غير غتكبس بحال هكا، غادي تكبس غادي تحيد. غادي نقطعها اخوتي كلها، نقطعها على هذا الشكل هذا، على هذا الحجم اللي وريتكم، ونرجع معكم. ها هي اخوتي الثومه ديالنا بعد ما قطعناها. هي الثومه ديالنا خوتي قطعناها كلها، غيبقاو فيها هادو الجلود ديالها، تخطاو شي وحدين هي تكبس ما يبقى فيها حتى وحده، يتحيدوا راسو يبقاوش فيها بحال هكا. ما تخطط شي حبات ما كيبقاوش فيها، قد ما قطعتوها رقيقه مزيان دغيا كتكبس، غليظة كتكبس، وانما كتقطعوها رقيقه كتكبس دغيا. هيا خوتي الثومه ديالنا غادي نديرو لها هكا في هاد الصينية فيها الزويه باش تجر داك الماء ديال الثومه. دابا غادي نمشي غنحطها في البالكون، ماشي منها الشمس، لا غير في الظل مع هاد السخونيه اللي كاينه دابا راه دغيا غادي تكبس. ملي كديروها منها الشمس كتجي شي بيضة، كطحنها ما كتجيش بيضة، يجي اللون ديالها شوية غامق. اما هكا لا، هكا ملي كتنشف هذا في الظل كتبقى بيضة، اللون ديالها كما هو كيبقى. انا نديرها معكم ان شاء الله تكبسوا. هي الثومه ديالنا خوتي بعد ما كبست ولات، هادو هما داك الجلود اللي قلت لكم غادي فاش كتكبس كتحيد الراسه، هما هادو. دابا كابسه غادي نفضوها من هاد، نحيدو من هادو، نفضوها منهم ونطحنوها ان شاء الله. غادي نطحنوها غيبقى هذاك. ان شاء الله غادي نطحنوها اللي في هذا اللون. الثومه هي ولات في هذا اللون هذا، غادي نطحنوها ان شاء الله ونرجع معكم. هي الثومه ديالنا خوتي طحناها. اللي بغى يخليها بحال هكا يخليها، اللي بغى يغربلها يغربلها، كتلصق فيه. غادي نشدها غادي نغربل منها هذاك الرقيق ونعاود نطحن هذاك الغليظة. هيا خوتي من بعد ما غربلتها ما بغيتهاش انا تكون رقيقه غبرة، وهذه غنعاود نطحنها، غادي نعاود نطحنها. هذه هي الثومه ديالنا خوتي، بودره ديال الثوم. ها نتوما خوتي ما غربلتهاش انا رقيقه، تبقات غير داك. ها نتوما خليتها كيما هكا. هذه كدوز معكم شحال تبارك الله ما شاء الله، كتطلق غير شوية منها راه كيطلق واحد الريحة مجهده. ها شنو بقى منها الغربل، الشي اللي بقى منها في الغربل. صراحة تستاهل بنادم يديرها في دارو. دابا غادي نعمروها بشي قرعه ديال الزاج وكتبقى معنا حتى كتسالى، يا سنة يا كثار، المهم تما كتبقاش كنساليوها. ديروها في قرعه ديال الزاج باش تبقى زوينة. ها هي خوتي درتها في قرعه ديال الزاج، كدوز معنا صراحة الزاج ما كتخسرش، كتبقى زوينة.